هي أول مرة بشوفك هيك هالقد يعني مأثر ومبسوط. فكمان بدي أقول شغلة، إنه أنت اليوم أول فنان سوري كمان بياخد هيدي الجائزة، فبعتقد كمان هذا الشيء بيعني لك بعد أكتر. بتعرفي كل لأنه قد ايه صار لي بآخر فترة عم أطمح إن ولو بأي طريقة يكون اسم العالمية موجود حد اسمي، فكتر خير الله الأمر عم يمشي منيح. إذا أنا عم أقول إنه عبالي يكون بهذا المحل، فبلشنا نحن بأول الطريق يمكن، فلهيك الشعور كتير غالي على قلبي، وبالأخص إنه أول شاب سوري بتاريخ سوريا بيكسر رقم قياسي عالمي. كمان هذا الشيء حيخليني أحس بشعور كتير لطيف اتجاه بلدي وجيلي والناس اللي هن أصلا داعميني. فبحس إنه هي الجائزة إلها مش أفضل أغنية لهي السنة مثلا، فهمتين شو قصدي؟ هي علاقة بكل جمهوري، هي العلاقة لكل الناس اللي بيحبوني ومتابعيني وحتى بلدي، فلهيك الشعور تبعها غالي علي شوي. وكمان.